السلام عليكم، معكم أم حمزة. اليوم هنعمل سندوتشين ينفعوا جدا للمدارس أو الجامعات، وبرضو ينفعوا كعشاء سريع. السندوتشين مغذيين جدا ومفيدين، وبنفس الوقت مش هياخدوا منك أي وقت في التحضير، خصوصا سندوتش البيتزا. يعني لو بالليل كان نفسكم ببيتزا سريعة كده، هتكون أحلى بيتزا تسعفكم في الليل. ويلا بينا نشوف طريقة عمل السندوتش ازاي. أول سندوتش هبدأ بيه هو سندوتش البطاطس، عبارة عن بطاطسيتين كبار مسلوقين ومهروسين كويس. هضيفهم في بولة بعد ما هرستهم، وهضيف عليهم ربع كوب من الفلفل الأخضر البارد، ولو حابة تضيفي ألوان ممكن برضو تضيفي ألوان. بعدين هضيف عليه 4 معالق كبيرة من الكزبرة الخضراء مفرومة ناعم، واضيف عليهم حبتين من الطماطم، ويكونوا متوسطة في الحجم، وقطعهم مكعبات صغيرة. حاول اقطع الجلد بس بدون ما اقطع القلب عشان هيعمل معايا مية في السندوتش. واضيف عليها بصلة متوسطة مقطعة مكعبات صغيرة، حاول افرمها فرم ناعم. واضيف عليهم ربع معلقة صغيرة من الشطة والفلفل الأسود، ونص معلقة صغيرة من الملح. طبعا الملح هنا حسب الرغبة، يعني لو حابة تزودي أو تقللي فيه حسب ما بتحبي. أخلطهم كويس مع بعض لغاية لما كل المكونات تتجانس. بالنسبة هنا للخضار، هو طبعا ملوش مقدار معين، يعني لو حابة ممكن تزودي بالفلفل لو بتحبيه أكتر أو تقلليه. لو حابة برضو تحطي الشطة تحطي بدالة فلفل أخضر حراق برضو ينفع. وده شكلها بعد كل المكونات ما اتجانست مع بعض. كمية البطاطس اللي عملناها كفت ل4 سندوتشات من التوست. كل سندوتش عبارة عن طبقتين، يعني أنا محتاجة لحوالي 8 قطع من التوست. هوزع البطاطس على أول قطعة، وحاول الكمية تكون حلوة، يعني تقريبا 4 معالق صغيرة أو 5 معالق صغيرة من البطاطس هوزعها كويس على التوست. واجي برضو للناحية التانية ووزع عليها برضو كمية من البطاطس. طبعا لو حابة تضيفي اي خضار تاني ممكن تضيفي، يعني ممكن نضيف ذرة صفراء، ممكن تضيفي فاصوليا حمراء او فلفل الوان، يعني الخيار قدامك كبير بالنسبة للخضار، اي خضار حابة تحطيها. بعدين هضيف شريحة من الجبنة الشيدر، وبتدي طعم حلو بصراحة ومميز. واقفلها كويس، يعني حاول حط طبقتين التوست وقفلهم كويس على بعض. هعمل معاكم سندوتش تاني برضو، وهوزع عليه كمية من البطاطس. حاول كمية البطاطس تبقى كتير شوي عشان العيش عندي هيكون طبقتين، فانا عايزة احس بطعم البطاطس اللي فيه. وحط عليه برضو شريحة من الجبنة. طبعا بالنسبة للشطة هي اختيارية، فممكن تستغني عنها لو في أطفال. دلوقتي هكمل باقي السندوتشات وخليها جنبي عشان نحطهم كلهم على جريلا أو على طاسة. ودي عندي السندوتشات خلاص، بعد ما جهزتها هبدأ أحطها على طاسة على النار. أحط معلقة كبيرة من الزبدة وعليها معلقتين كبيرة من الزيت. أخليها على نار متوسطة، يعني إلى هادية شوي، مش عايزاها نار سخنة عشان ممكن تحرق لي التوست وتخلي لونه غامق. أحط التوست واسيبه حوالي دقيقة واحدة بس على الجهة الأولى، وبعدين أقلبه واسيبه برضو دقيقة على الجهة التانية. مش هياخد معاكي أي وقت، هتلاقيه سريع على طول، أخد معاكي لون.
فانتبهي عليه وخليكي جنبه. هو اصلا سندوتش كل مكوناته فيها مستوية ونضجة، يعني احنا بس عايزين نديله لون. وده شكل السندوتش بعد ما اخد لون ذهبي حلو. هتلاقي الطبقة اللي فوق مقرمشة جدا وطعمها جميل وكريسبي. وتاني سندوتش هعمله هو سندوتش البيتزا. الصلصة عبارة عن معلقتين كبيرة من صلصة الطماطم، هضيفهم في بولة. طبعا الصلصة دي هي صلصة سريعة، يعني ما استخدمناش فيها التسبيكة او البصل او عصير الطماطم. معلقتين كبيرة من الكاتشب، والكاتشب هيديني طعم مسكر للصلصة دي وطعمها حلو جدا. وهضيف عليهم ربع معلقة صغيرة من الأورجانو والملح والفلفل الأسود. بعدين هضيف عليهم معلقة كبيرة من الزيت، وأخلطهم كويس مع بعض. طبعا استخدمنا هنا الصلصة السريعة عشان ما تاخدش معانا أي وقت، لأنه أصلا هي البيتزا سريعة جدا، يعني السندوتش نفسه مش هياخد منك دقايق حتى في الفرن، يعني مش هياخد وقت كبير وهتلاقيه على طول اتحمر. ودي الصلصة خلاص بعد ما جهزت. عشان سندوتش البيتزا هحتاج بس قطعة واحدة من التوست، يعني السندوتش هيكون عبارة عن قطعة واحدة من التوست، مش زي سندوتش البطاطس عبارة عن قطعتين. هفرد شوية صلصة على كل قطعة من التوست، حاول ما كترش منها، يعني حوالي معلقة صغيرة أو معلقة ونص بس. أفردهم كده بالريشة. والتوست هنا مش محتاج اننا ندهنه اي مادة دهنية من تحت، يعني ولا زيت ولا زبدة، حتى الصاج او الصينية اللي هيدخل فيها الفرن مش هتدهن، هتلاقيه هو لوحده اخد لون من تحت. اخلص كل الكمية بتاعة التوست، وبعدين هبدأ ارص عليهم الخضار عندي طبعا اختياري، انا هنا استخدمت فلفل رومي الوان وزيتون اسود. لو حابة تضيفي اي حاجة زيادة طبعا ده راجع ليكي. ممكن طبعا تضيفي قطع من الفراخ او الهوت دوج، يعني حسب ما تحبي. هوزع عليها الفلفل الالوان، طبعا ممكن تحطي لها برضو فلفل حراق، ممكن تضيفي لها اي اضافات تانية من عندك. وبعدين هوزع عليها الزيتون الاسود. هضيف لها دلوقتي على الوش الجبنة الموتزاريلا. حاول اضيف طبقة يعني مش كتير عشان الساندوتش نفسه هيكون خفيف، فحاول اضيف لها طبقة رقيقة من الجبنة. هوزع الجبنة على كل كمية التوست الموجودة عندي. بعدين هتدخل على الفرن على درجة حرارة 180 لغاية لما الجبنة تلاقيها ساحت واخدت لون ذهبي حلو. وده شكل توست البيتزا لما طلع من الفرن، يدوب ما اخدش معايا اي وقت، يدوب 5 دقايق بس، يعني لغاية لما الجبنة ساحت واخدت لون حلو. وهتلاقيه برضو من تحت اخد لون ذهبي والاطراف بقت كريسبي ومقرمشة. طبعا مفيش حد ما بيحبش السندوتشات باختلاف انواعها واشكالها. جربوا السندوتشين دول، متأكدة انهم هيعجبوكم وهتضيفوهم على منيو السندوتشات اللي عندكم، وهتعملوهم برضو على عشاء او حتى سندوتشات للمدارس او للشغل. طبعا احنا داخلين على شتاء، يعني الجوع اخر الليل هيزيد، ففرصة حلوة انكم تجربوهم. وبكده وصفة النهاردة بتكون خلصت، يا رب تكون عجبتكم. لأي سؤال أو استفسار
راسلوني على وسائل التواصل موجودة بصندوق الوصف. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعموني بلايك، سبسكرايب، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد.